تعال هلا. تحط المروحة على بلا ما اعمل record. لا لا هيدا اول ده لا. يا قلب قلباتي، غبت عنكم كثير على اليوتيوب، بس هلا راجعه بقوية. وسبب غيبتي كان سبب كثير من ورا هذا الشخص الموجود هون، من وراكم صريحة يعني. ما له خلق، ما له خلق، ما له خلق. جبنا لكم اليوم لعبة كثير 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 حلوة من عند Super Heated Neurons. هن عندهم كل شيء board games، ونهايتها بقلبها مصاري، يعني بقلبها money، يعني بقلبها جاجا. هيدي اللعبة اسمها Cluster، كلياتنا عم نشوفها على التيك توك وعلى كل مواقع التواصل الاجتماعي. لعبة كتير حلوة، مثل ما قلت لكم هيدي اللعبة موجودة عند Super Heated Neurons. حتلاقوا الانستا او ال website تاعه موجود بال bio. ميشيل حيشرح لنا عن Cluster شوي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مسيح الآخر والمصحف مسيحي. okay، so هي بيجي فيه 12 حجر، كل شخص معه 12. أنا 24. ما قلت كل شخص معه 12. هي انت قلت كل هلا بيجي 12 حجر. نسبة غباء هاي ما حيفهموها مثلا، ما انت ما بتعرف تحكي. هاي بدي اسمعها فيه لنورهان بس نخلص. بديش ايدك تسمعك بسرعة. okay، so هي بتصغروها قد ما بدكم، بتكبروها قد ما بدكم، بس هي كل ما صغرت كل ما صارت اصعب. وبدنا نحط اللي بخلص قبل هو اللي بيكون ربحان. لتعرفوا كيف الواحد بيخسر لما انا احطهم هيك حد بعض هيك، انا برجع بسحب 3. يعني كل شيء مغناطيس تعوضها. هي طاح هي لحتى يخلصوا طاحت. لا اسمع شوي، وين 50 دولار؟ حرامي يا نصاب. هلا بطير، خلص بدي اتشجع. عندي يلا. حجرة ورقة مقص. هذا غير يلا عمي. أسألك. بدكم تحطوها شوي شوي ولا المغناطيس حيقرب على بعض؟ هيدي اكتشفتها. شو؟ دوري. كيف دوري؟ دوري. هلا لعبتي. ما لهيتني بالحكي. لعبت. بلش زعبرة من هلا. انت لا هيدي كهرباء. هاي واحدة على البيعة. ما عادش بدي. يلا خدها خدها، شكرا. فرجينكم هذا. ليك قد طلع له؟ 1 2 3 4 5. يا حرام، so sad، so sad. خايفين ايش ما تفيك ام اجمعهم كلهم. انت فكرة؟ تفضل. يجا بتحبني صح؟ والله بعد ما دقرتها. يلا شيل شيل. طب ما بعد ما دقرتها. شو هالغش هيدا؟ ما توسع، شفتك. ما وسعت. شو ما وسعت؟ ما وسعت كثير عليك الوجع. قد بعد معي؟ بيت. يلا اعملي لك وحده هيك، اسحبي. خلص القم القم. شكرا. شكرا. مش شكرا. لا دقيقة شوي. ما دقرت. ما خصني، هيديك الساعة خليتني ما دقرت. لا إلك ها. لا إلك. لا. يلا يلا عملي. صرت أول أول دق باطل. صرت اول صح؟ لا لا يمكن بعد معي ثلاثة. صرت اول صح؟ لا ما خسرت. رح شلتيهم كلهم. ما شلتهم، عم بعطيك تاعولك. لا عم تعطيني تاعولي لأنه أنت واحد حرامي نصاب. يلا حجرة ورقة مقص. كان والله في مقطع كثير حلو محامي شيء، وأنا اللي لازم أحط أول شيء. كبرتها. أنا حطيت هون، أنت اللي حطيت هونيك. بس هيدي هلا زاحت، كبرتها ما خص. خي والله غشاش وحرامي هيدا. ممنوع تكبريها. مش عم كبرها، حطيتها على القد. فكر. انت مدلشة. فكري على قد ما تقدري. لا ايديك كتري صح. حقيقي بتشبه الفريزة. هذا الشكل انه هون تعال الفريزة وهون دي الفريزة، هدول الحبوب. ليك ليك حظي عم تكبر. يلا يلا يلا. بيس كنزة. هذا لا تعرفوا من غشنا ليس منا. لك يا دوري. دوري. ما انا لعبت. ما انا حطيت وحده رجعت انت ما حطيت انا هيك. بل لا ما كنت موجود يا نصاب يا حرام. راجع الفيديو. بلشني زعل. طلع احلف بامك. زعل. احلف بامك. حلوف بامك، حلوف بامك انه يعني كذاب. شفنا مين كذاب. بيس كنز قميص. أنا اللي صوت. كم واحدة معي؟ مش حقول لك. يا رب. كم واحدة معي؟ قد ايه معك؟ هلا ميشيل عم بفكر كيف بده يغش. أنا ما بغش. Easy easy عزيزي. بلا زعمري خلص خسرت. طب ما انت عملت فيي الدق اللي قبله. خسرت فيما يرضي الله. 50 دولار لإلي يا جماعة لأن أنا الخسرانة. اطلع بال50 يا حرامي يا نصاب. شو؟ ما أنا خسرت يعني أنا ال50، أنا لازم آخذ ال50. يا شو واحدة ما بس والله ليك واحدة طلعت حطينا هيك واحدة. أنا ربحت واعترفت قدام المشاهدين إنه أنا ربحت. يا نصاب يا حرام يا قلب قلباتي. للأسف خسرنا قدام واحد نصاب حرامي غشاش بلا ضمير بلا قلب وبلا إحساس. المهم حاخذ شو؟ سر صغير. ايه صغير. ايه نص الدوم ما كنتش عم بلعب، كنت عامل لك بس هيك قلبي يعني امسكها وما يكون في مطر، يعني اذا بدي احطها جباري مثلا مثل هون اعمل لك هيك وشيل ايدي فانت ترجعي تلعب. ما تنسوا تشتركوا بالقناة، like و comment، و please قولوا انه انا كان لي الحق. نحن الشباب اول من البنات. خلاص. ماشي. It was at this moment that he knew. He fucked up. هيك احسن مليح الكاف. يا غشاش. okay. اكتبوا بال comment انه انا كان لازم اربح وانه انا حقي 50 دولار وحارفع عليك دعوة قضائية معي بفوت. الفلوس اللي عليكم. 2000 years later. ممكن. بلا وجع الكيك. أنا اللي بجعلك حبيبي.